السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا كنت لديك أطفال صغار لا يتجاوزون 3 سنوات أو ربما حتى أكثر، أو لديك طفل يعاني من التهابات مزمنة أو يعاني من إعاقة معينة تجعله كثير المرض، وتريدين أن تعلمي كيف تحتاطين لهذه الأمراض وهذه الأعراض المتكررة، فهناك أدوية بسيطة تستطيعين استعمالها دون خوف، دون أن تلجئين في كل لحظة إلى استشارة الطبيب إلا بعد إزالة الحالة المستعجلة. أولا كما تعلم كل الباراسيتامول على شكل تحميلات أو على شكل أكياس، وهذا معروف جدا. والتحميلات طبعا تستعمل عندما يكون الطفل نائم أو لا يستطيع أخذ الدواء عن طريق الفم، لكن إذا كان الأخذ عن طريق الفم فالأخذ عن طريق الفم أفضل. أما المضاد الحيوي كثير من لا ينصح به، الأموكسيسيلين فقط أو مضاد حيوي بسيط، لا نستعمل مضادات قوية. هناك من لا ينصح به، نعم هو لا يستعمل من أول وهلة، لكن وجوده في البيت ضروري أن يكون موجود في الثلاجة. لماذا؟ لأن الطفل إذا أعطيته استعملت مثلا تحميلات أو كذا في الليل ثم في الصباح رجعت هذه الحرارة، بإمكانك أن تعيدي الجرعة للباراسيتامول مع إضافة مضاد حيوي الأموكسيسيلين، والذي هو فعال في مثلا إزالة التهاب اللوزتين أو التهابات الصدرية أو كذا، وربما حتى التهابات في المسالك البولية، لكن يجب استشارة الطبيب ولو بعد يوم مثلا أو عندما تتوفر الأمور. كذلك إذا كان ابنك يعاني من الإمساك الشديد مثل طفل متلازمة داون أو طفل يعاني من إعاقة معينة أو لا يتحرك، أكيد أنه سيعاني من الإمساك. دواء اللاكتيلوز هو الاسم العلمي، هناك أسماء كثيرة ولكن اللاكتيلوز هو الاسم العلمي. بعد أن تحتاطين بشرب الماء، أكل الخضر، زيت زيتون، حليب مناسب وما إلى ذلك، ومع ذلك يبقى هذا الإمساك، فإن اللاكتيلوز هذا مفيد جدا للإمساك، وكذلك منشط لعمل الكبد، يستعمل حتى في أمراض التي يعاني منها بعض المرضى مثل التهابات الكبد أو ما إلى ذلك. هناك دواء يخاف منه الكثير وهو دواء سيليستان الذي يستعمل بهذه الطريقة بهذه الأداة. عدد القطرات حسب وزن الطفل، كل كيلوغرام ب10 قطرات، ولكن الخوف مما هو الخوف من الجرعة. إذا كانت الجرعة كبيرة 10 قطرات هي الجرعة المتعارف عليها، ولكن تستطيعين استعمال أقل، مثلا نصف الجرعة فقط مرتين في اليوم، أو ربما إذا تحسن الطفل نصف الجرعة ورأيت أن الطفل تحسن ولم تعد حالة السعال الشديد أو الاختناق أو الحالات المستعجلة. وأقول أن السيليستان أو الكورتيزون بصفة عامة يستعمل في الحالات المستعجلة، عندما تكون التهاب الصدر، التهابات رئوية شديدة جدا، حساسية صدرية شديدة، حالة اختناق، حالة سعال شديد في الليل، الطفل لا ينام، تستطيعين استعماله. هو من الأفضل أن يستعمل في الصباح، لكن أنا شخصيا أستعمله في تلك اللحظة المستعجلة دون أي مشكل، لأنني فرضا لو أخذت الطفل إلى المستشفى فإن نفس الشيء الحقنة التي تستعمل في تلك الحالة المستعجلة هي أيضا من صنف الكورتيزون والكورتيكويد بصفة عامة. كذلك هذا الدواء الذي هو السيبروهيبتادين، هذا الدواء هو مضاد للحساسية وليس فاتح للشهية في الأصل، هو مضاد للحساسية، ولكن من أعراضه الجانبية هي فتح الشهية وزيادة الوزن وكثرة النوم، فأصبح يستعمل من أجل فتح الشهية. هو في الأصل هو مضاد للحساسية، وفيه مضاعفات جانبية أنه يزيد في الوزن ويفتح الشهية، ومع مرور الوقت أصبح بالعكس يستعمل من أجل فتح الشهية. تستطيعين أيضا أن تستعمليه، ولكن هو أيضا من الأفضل، ليس فيه أعراض جانبية إذا استعملتيه يوميا أو كذا، ولكن من الأفضل من حين لآخر مثلا ملعقة أو نصف ملعقة صغيرة في الليل فقط، لأنه لا تستعمليه في النهار إلا إذا أردت أن يرتاح الطفل، إذا كان مريض ويعاني من قلة النوم وأردت أن يرتاح تستطيعين إعطائه ملعقة صغيرة إذا كان أكثر من سنة. إذا كان الاحتياطات البسيطة للعينين هي مثلا هذا المرهم الرخيص الثمن البسيط الذي لونه أصفر، معروف باللون الأصفر، هو الكلوميسين مثلا.
جيد جدا وهو بمثابة الكنز، يعني أضع منه عدة علب في البيت، أنا لا أستغني عنه لأنه جيد في العينين وجيد أيضا في الجلد. كذلك القطرات هذه التي تستعمل للطفل المولود الجديد الريفاميسين الحمراء، وقطرات أيضا مكونة من مضاد حيوي ومضاد للحساسية كورتيزول أو كذا. هذه أيضا أستعملها في حالات معينة عندما يكون الطفل مثلا يعاني من حساسية في العينين أو نبتت له يعني حبة في عينه مثلا شالازيون كما تسمى، نستطيع استعماله، ولكن طبعا نستشير الطبيب، يعني أن هذه الأدوية التي تكلمت عنها من أجل إنقاذ الطفل في تلك اللحظة، ومن المفروض أن تكون موجودة في البيت حتى ولو ذهبت إلى الطبيب ووصفها لي. إذا كانت موجودة في البيت فهذا يكون أسرع وأفضل. مضادات الإسهال معروفة، يعني البودرة التي تستعمل في الإسهال، وهذه الأداة لا أستغني عنها أبدا للدواء، وكذلك لإعطاء مثلا دواء أو شرب يعني ماء مثلا أو أكل يعني مرحي أو كذا، والطفل يكون يرفض مثلا استعملها لك أو حليب أو شيء واستعملها بلطف. أحيانا الطفل يجب أن يأخذ الدواء أو الغذاء عن طريق الفم وهو يرفض يعني يوما كاملا. أتكلم عن الطفل الصغير ولا أتكلم عن الكبير الذي يرفض يعني فقط، ليس من باب المرض، هذا مشكل آخر. مثلا طفل يعاني من الإسهال وهو يرفض شرب الماء في عز الصيف، ماذا نفعل؟ أخذته إلى المستشفى واستفاد من 2 أو 3 في المستشفى وخرج وما زال يرفض شرب الماء، فستعود الحالة إذا لم تعطيه الماء. أنا أستعمل هذه الأداة، أضع فيها الماء أو أي شيء أو محلول أو كذا، وأنزله قطرة بقطرة وليس دفعة واحدة حتى لا يصاب بشهقة. وكذلك وصفة طبيعية بسيطة جدا، وهي تتكون من زيت الزيتون مع القليل من الثوم المرحي. ثوم يكون ثوم جيد يعني لونه أحمر وجيد، مع استعمال عود التنظيف. هذه الوصفة هي وصفة ثمينة جدا، وصفة بسيطة جدا ولكنها فعالة في الحساسية وفي تقوية المناعة وفي إزالة الاحتقان. إذا كان الطفل يعني يعاني من انسداد الأنف المتكرر ويعاني من السعال الشديد ويعاني من الانتفاخات، هذه الوصفة جيدة جدا، أنها تساعد على الإفراز. لمجرد أنك تدهنين يعني الأنف من الداخل بالثوم المرحي مع الزيت، أو الرقبة، دهن الرقبة، دهن الأنف، دهن الأذنين، دهن يعني مثلا الصدر من الأمام، أو حتى الجسم، يعني ليس هناك مشكل أطراف أو كذا أو المفاصل. ثم تغير طبعا الملابس، يجب تحمل نوعا ما الرائحة، نتفادى يعني وجود الحروق، نستعمل كميات قليلة، ثم نلاحظ إذا وجدنا أن هناك مثلا احمرار أو كذا لا نواصل. لكن عادة ليس فيها مشكل، خاصة إذا كانت كمية الزيت جيدة، لا تكون كمية الزيت كثيرة حتى تبطل المفعول، لكن تكون متوازنة مع الثوم، كمية الثوم متوازنة مع كمية الزيت. هذه الوصفة جيدة جدا، وقد يشفى تماما من الحساسية المزمنة أو حتى الربو عند الكبار. هذه وصفة مجربة شخصيا وهي وصفة جيدة جدا، لكن مفعولها لا يعطي من أول لحظة. في أول لحظة قد يعطس الطفل ويرمي كثير من الإفرازات، وهذا جيد جدا. ثم بعد ذلك بعد استعمالها 2 أو 3 تزيد الإفرازات يعني من الأنف والإفرازات من الصدر، فبعد فترة تزول حالة الاحتقان والانسداد التي يعاني منها الطفل. ومع مرور الأيام استعمالها في كل مرة يصبح بعد 2 أو 3 وسنتين 3 يصبح الطفل قوي المناعة ولا يمرض بصفة متكررة، لأن تكرار المرض هو من المشاكل التي تؤرق الأمهات. أنا قد تقول للأم بأنني أخذته إلى طبيب الأطفال ووصف لي كل الأدوية وتحسنت حالته مباشرة، ولمجرد أسبوع 2 أو قرابة شهر تعود حالة الطفل، ثم أكرر الأدوية وأنا أخاف يعني من تكرار الأدوية وكذا. فهنا هذه الوصفة وهي الزيت مع الثوم المرحي جيدة جدا. وفي الأخير نتمنى أن نكون قد قدمنا بعض النصائح البسيطة التي تخلصنا من حالة الاستعجال التي نقع فيها عندما يمرض الطفل يعني في الليل أو في وقت غير مناسب، ويكون ليس لدينا أي دواء في البيت، ونخاف يعني من استعمال الدواء دون استشارة الطبيب، وفي نفس الوقت نخاف أن تتضاعف حالة الطفل
بعد وصوله للمستشفى، وربما يتطلب وقت حتى يراه الطبيب ونكتب الدواء ونشتري الدواء. فهنا هذه الاحتياطات التي قدمتها أرجو من كل أن تستفيد منها وتستعملها بطريقة يعني فيها يعني حكمة، وليس يعني طريقة فوضوية وطريقة دائمة. وشكرا.